يخيم في صنعاء عقب اغتيال قيادات حوثية بارزة وزنبية بظروف غامضة. تفاصيل. جهة النشر: وطن نيوز. وسط تصاعد الصراع الدموي داخل أروقة الجماعة الحوثية، شهدت العاصمة اليمنية المحتلة صنعاء خلال الساعات الماضية سلسلة من الاغتيالات الغامضة والدامية، طالت قيادات أمنية بارزة وعناصر نسائية من الزينبيات، في تطور خطير ينذر بانفجار داخلي وشيك قد يعيد ترتيب موازين القوى داخل الجماعة. مقتل العميد يحيى المؤيدي مؤشر على صراع النفوذ. في حادثة أثارت جدلا واسعا، عثر يوم الخميس على جثة العميد يحيى المؤيدي، مدير شرطة محافظة صنعاء والقيادي البارز في الجماعة الحوثية، مقتولا داخل سيارته في منطقة الجراف شمال العاصمة. الحادثة التي أثارت تساؤلات حول هوية الجناة ودوافعهم، جاءت في ظل أجواء مشحونة بالتوتر نتيجة الصراعات الداخلية المتصاعدة بين أجنحة الجماعة. مصادر مطلعة رجحت أن تكون عملية اغتيال المؤيدي ذات طابع داخلي، مرتبطة مباشرة بصراع النفوذ المستعر بين جناح صعدة المسيطر الذي يقوده عبد الملك الحوثي وبقية الأجنحة المتنافسة داخل الجماعة. ويعتبر المؤيدي أحد أبرز الشخصيات الأمنية الموالية لصعدة، مما يجعل اغتياله رسالة قوية تشير إلى تصدعات داخلية قد لا تكون بعيدة عن التخطيط الانتقامي أو إعادة ترتيب الأولويات. اغتيال عناصر من الزنبيات، رسالة موجهة أم تصفية حسابات؟ تزامنا مع حادثة اغتيال المؤيدي، شهد حي حدة الراقي جنوب العاصمة جريمة مروعة أخرى، حيث تم اغتيال فتاتين من عناصر ما يعرف الزينبيات، وهما أمة الخالق عبد الله المتوكل وفاطمة عبد الله المتوكل. الضحيتان تنتميان إلى عائلة المتوكل المعروفة بولائها للحوثيين، مما يجعل استهدافهما ذا دلالات خاصة. وأكدت المصادر أن عملية الاغتيال نفذت باستخدام مسدس كاتم للصوت، في مشهد احترافي ينم عن عمل مخطط له بعناية. الضحيتان كانتا على متن سيارة تابعة لإحداهما، واستهدفتا بشكل مباشر في وضح النهار، قبل أن تتدخل مركبات أمنية تابعة لجهاز الأمن القومي، قامت بتطويق الموقع ونقل الجثتين إلى جهة مجهولة، في محاولة واضحة لطمس معالم الجريمة. الفوضى الأمريكية كغطاء لتصفية الحسابات. تأتي هذه التطورات الدراماتيكية وسط اتهامات متزايدة لقيادة الجماعة الحوثية باستخدام الفوضى الناتجة عن الضربات الأمريكية الأخيرة كغطاء لتصفية معارضيها الداخليين وإعادة رسم خارطة النفوذ داخل الجماعة. وتشير هذه الاتهامات إلى أن القيادة الحوثية قد تستغل أي فرصة للقضاء على الخصوم المحتملين، مستخدمة العنف كوسيلة لتحقيق أهدافها. رسائل الاغتيالات. أبواب التكهنات مشرعة. الجريمتان اللتان وقعتا بفارق ساعات وفي مواقع شديدة التحصين، تفتحان أبواب التكهنات على مصراعيها. فالحادثتان تؤكدان بما لا يدع مجالا للشك أن صنعاء تقف على صفيح ساخن، وأن تصفيات الأجنحة قد دخلت مرحلة اللاعودة. مراقبون يرون أن هذه الاغتيالات ليست سوى بداية لموجة جديدة من العنف الداخلي، قد تطال شخصيات أكثر أهمية داخل الجماعة. كما أن استخدام أساليب احترافية في التنفيذ يشير إلى أن الجناة يتمتعون بدعم وتنظيم عالي المستوى، مما يعزز الشكوك حول تورط أطراف داخلية ذات نفوذ. مستقبل مظلم لصنعاء. مع استمرار تصاعد الصراعات الداخلية، يبدو أن صنعاء تتجه نحو مزيد من الفوضى والعنف. الاغتيالات المتتالية تعكس حالة من الانقسام العميق داخل الجماعة الحوثية، التي باتت تواجه تحديات داخلية تهدد تماسكها. وفي ظل غياب أي بوادر لحل سياسي للأزمة اليمنية، قد تتحول العاصمة إلى ساحة مواجهة مفتوحة بين أجنحة الجماعة المتناحرة. هذه التطورات تنبئ بأن الأيام المقبلة قد تحمل مفاجآت خطيرة، ليس فقط بالنسبة للجماعة الحوثية،
ولكن أيضا بالنسبة لليمنيين الذين يعيشون تحت وطأة الصراع المستمر منذ سنوات،